يا مساء الفل. هنعمل مع بعض النهارده وصفة حلوة قوي، وهي الجلاش الحلو بالشوكولاتة. هتعجب كل الأطفال والكبار بإذن الله. تعالوا كده نشوف المقادير عبارة عن إيه. معانا نص كيلو كنافة، ومعانا نص كوباية زبدة. عايزاها زبدة بلدي على زبدة أي نوع أنت تختاريه، تمام. أنا حاطة بلدي على الزبدة العادية. وأهم حاجة في الكنافة تكون مجمدة زي ما احنا شايفينها كده، عشان لما نيجي نكسرها بإيدينا تكون سهلة قوي. تمام. عايزة تكسريها بإيدك زي ما احنا عاملين كده، عايزة تكسريها في الخلاط، تمام. هي مش محتاجة خلاط ولا حاجة، بإيدك كده في ثانية بتتكسر طالما هي مجمدة. وتكون معانا بالشكل ده، شايفينها عاملة ازاي. أهم حاجة تقطعيها صغيرة كده، وهنبتدي نرش عليها شوية زبدة زي ما احنا شايفينها كده، حوالي ربع كوباية. تمام كده. يلا بينا نقلبها بقى. عايزة وانا بقلبها كده كل حتة في الكنافة توصل لها المادة الدهنية اللي احنا حاطينها، زبدة بلدي وزبدة اللي هي العادية اللي انت عايزاها، اي نوع تختاريه. وابتدي اعمل بايدي كده عشان اضمن ان كل حتة في الكنافة واصله لها الزبدة بالشكل ده. ولو فيها حتة مثلا زي كتل كده من الزبدة، بتبتدي تتوزع على باقي الكنافة. يعني مش بتلاقيها موجودة في حتة واحدة بس، لا بتتوزع على كله. تمام. ابتدي اعمل كده لحد ما اخلص الكمية كلها وتبقى معانا بالشكل ده. يلا بينا على النار، طاسة فاضية، هنبتدي ننزل بالكنافة اللي احنا حطينا عليها الزبدة. تمام. وابتدي اقلب واحدة واحدة كده على نار هادية قوي، عشان الكنافة اللي معايا ما تتحرقش وتاخد لون. انا عايزة تبقى لونها ذهبي. شايفين الدرجة بتبقى عاملة ازاي؟ واحدة واحدة كده هتبتدي تدخل في السوا او في اللون اللي احنا عايزينه. انا عايزاه لونها ذهبي، وتكون معانا بالشكل ده. لا تبقى اقل ولا تبقى ازيد من كده، عشان ما تمررش معانا. اهم حاجة تبقى لونها ذهبي. تمام. والنار تبقى واطية خالص عليها عشان ما تاخدش لون مش حلو. نبتدي افضيها في بولة فاضية زي ما احنا شايفينها كده مع بعض. تمام. وحوالي معلقة كبيرة من الزبيب، ده اختياري لو انت حباه، تمام. و3 معالق كبار سكر بودرة، حبة ازيد من كده في السكر، تمام. و2 باكيت فانيليا. في الوقت ده عايزة تحطي فيها شوية سوداني حطي، شوية جوز الهند حطي، اللي نفسك فيه حطيه. وهقلبها بالشكل ده، هوزع السكر حلو قوي على الكنافة، وافضل اقلب حلو قوي لحد ما اضمن ان السكر اختلط حلو قوي بالكنافه. وبعدها هبتدي اجيب لفه جلاش زي ما احنا شايفينها كده، ويلا بينا نقسمها. التقسيم بقى انتي وراحتك، على حسب الحجم اللي انتي تحبيه. تمام. بس خليها كلها بسوا واحد على الاقل. انا قطعتها على حوالي 5 قطع. انتي عايزه تعمليها على 6 قطع هتبقى صغيره خالص وتبقى حلوه برضه. اللي نفسك فيه اعمليه، التقطيع ده بتاعك انتي. ونبتدي نجيب فوطه ونحط فيهم قطع الجلاش اللي احنا قطعناهم مع بعض، وناخد واحدة ونبتدي نشتغل فيها زي ما احنا شايفين كده. بس ابتدي اوصل للنص وافردها. انا محتاجة ورقتين، ادي اول ورقة وتاني ورقة. تمام. ابتدي اخلصهم من بعض كده بالشكل ده، واحطهم جنب بعض، وادهن اول طبقة بالزبدة، اول طبقة بس، مش لازم الاتنين خالص عشان ما تبقاش دسمة بس. وابتدي اوزعها زي ما احنا شايفين كده. وكده وزعنا الزبدة، ويلا بينا نحط الطبقة التانية عليها. حتى لو مقطوعة ما تقلقيش، هي كده كده بتبقى جوه ومتدارية، فما تقلقيش منها خالص. وابتدي اتني اول طرف لها على شكل مثلث كده، وبعد كده تاني مثلث على طول. هتبقى معايا عاملة زي الجيب كده. شايفينها سهلة ازاي؟ وبمعلقة صغيرة وابتدي اخد شوية كنافة وعبي الجيب اللي معايا ده او المثلث اللي معايا. اهم حاجة اكون ماسكة طرف الجلاش زي ما احنا شايفينه كده. شايفين الحتة اللي انا ماسكاها دي؟ اضغط عليها حلو قوي عشان ما تفتحش مني. وابتدي الف على شكل سمبوسة كده زي ما احنا شايفين.
تمام. عايزة بقى على آخر حرف الجلاش عايزة تدهني بشوية زبدة زي ما احنا عاملين كده، تمام. عايزة تعمليها مية ودقيق، انتي وراحتك. هي كده كده بشوية الزبدة بتقفل، ما فيهاش أي مشكلة خالص، يعني مش محتاجة خليط تاني نعمل بيه، مقفولة وجامدة وزي الفل. تعالوا نعمل واحدة كمان. هاخد ورقتين من الجلاش زي ما احنا شايفينه كده، وابتدي أوزع من الزبدة عليها. ما تكتروش في الزبدة عشان ما تبقاش دسم عليكم قوي، تمام. يا دوب مسحة بسيطة كده زي ما احنا شايفينها كده، وابتدي احط عليها الطبقة التانية واضغط عليها عشان اتأكد ان الطبقتين فيهم زبدة، وابتدي اعملها زي مثلثين كده ورا بعض، وامسك حرفها زي ما احنا شايفين كده، هتبقى معايا عاملة زي الجيب، وابتدي احشيها كنافة. تمام كده. اقفلي حلوة قوي، واضغطي حلو وانتي بتقفلي، جمدي عليها يعني اقصد. تمام. سهلة بسيطة ولا متعبة ولا اي حاجة، وبتخلص في ثواني. تمام. هبتدي اجيب على اخر طرف الجلاش شوية زبدة كده عشان لما تيجي نقفلها. واضغط عليها بايدي، هي بتقفل وبتبقى زي الفل بالشكل ده. تمام. هنعمل اخر واحدة مع بعض. هنجيب طبقتين من الجلاش او ورقتين من الجلاش، وابتدي ادهنها بالزبدة اللي معايا. زي ما احنا شايفينها كده بنوزعها بالطريقة دي، واجيب الطبقة التانية معلهاش اي زبدة ولا اي حاجة، وابتدي احطها على الطبقة الاولى. بقوا الاتنين كده فيهم زبدة. تمام. واجيب اول حرف الجلاش اتنيه على شكل مثلث كده، واخدها واتنيها كمان واحدة، وامسك طرفها، ايوه الحتة دي شايفينها، اضغط عليها حلو قوي، وخلي بالكم فضلوا ماسكينها لحد الاخر، وابتدي احشيها بالكنافة. عايزين تحطوا على الكنافة مية زهر او مية ورد، تمام. عايزين تحطوا عليها زبدة البيستاشيو هتبقى حلوة قوي برضو، انتي وراحتك، بس انا بعملها بابسط حاجة عشان تديكي طعم لطيف وهادي قوي، المتاحة في كل بيت. تمام. يا دوب رشتين فانيليا، شوية سكر، معلقتين زبيب او معلقة زبيب، وبس على كده. عايزة تحطي فيها زيني جوز الهند انتي وراحتك، بس جربوها بالطريقة دي هتعجبكم قوي، لانها بتبقى بسيطة وهادية وخفيفة في الاكل، يعني ما بتبقاش فيها تحس ان فيها حاجة اوفر. كده قفلناها بالشكل ده. واخر حاجة نبتدي نقفلها شوية زبدة صغيرين خالص، واقفل الطبقة اللي معانا بالشكل ده. عمرها ما تفتح، عمرها، زي ما احنا شايفينها كده. ليه؟ لان احنا مجمدين عليها حلو قوي زي ما انتوا شايفين كده. وابتدي اجيب صينية ألمونيوم، ادهنها شوية زبدة من اللي عندي، وابتدي اوزع في الصينية زي ما احنا شايفينها كده، او ارصها في الصينية كده لحد ما اخلص الكمية كلها زي ما احنا شايفينها كده. انا خلصت الكمية كلها وبقت زي الفل معايا. يلا بينا ندخلها الفرن، واول ما تبقى وشها اللون اللي هو الذهبي البسيط هبتدي اخرجها. شايفينها عاملة ازاي؟ ما تزودهاش عن كده، هسيبها تهدى شوية. ويلا بينا نجهز قالب الشوكولاتة. على حمام مية وشوية زيت،
وهتبقى معانا صوص الشوكولاتة زي ما احنا شايفينه كده. ابتدي اطلع الجلاش بعد ما هدى، ابتدي انزله في الصوص الشوكولاتة زي ما احنا شايفينه كده، وبشوكة وابتدي ارفع الجلاش بالشوكولاتة، وابتدي اشيل اي زيادات موجودة على الجلاش. والحلو في الوصفة دي ان انت لا بيحتاج ان انت تعملي له شربات مخصوص ليها ولا اي حاجة، بيكفي الشوكولاتة اللي عليها بيديله طعم حلو قوي. وزينها بشوية كريس، شوية شوكولاتة شيبس صغيرة اللي موجود أو فرماسيه اللي عندك حطيه. التشكيل ده بتاعك انتي والتزويق ده بتاعك انتي. ده كده شكلها من بره، تعالوا كده نفتحها من جوه يبقى شكلها عاملة ازاي. شايفين الطبقات؟ كنافة مع جلاش والشوكولاتة، ويكون معانا أطعم جلاش بالشوكولاتة ما حصلش. كل الأطفال والكبار كله بيحبها قوي، لأن طعمها بتبقى فعلا لطيفة وحلو بسيط. ما خدش معانا حوالي 10 دقايق في عمايله. حابة مثلا ضيف جايلك بسرعة تبتدي تعمليها، عايزة تحطيها للأطفال في اللانش بوكس، هتبقى طعمها حلو قوي بدل ما يشتروا بسكوتات وحاجات من بره. أهو تجديد. أتمنى تجربوها وصحة وعافية للي يجربها، وأتمنى اللي لسه ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. وسلام.